يصادف انتخاب رئيس أمريكي جديد خطابا سنويا يلقيه العاهل السعودي أمام مجلس الشورى. يفتتح خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز يوم الأربعاء المقبل أعمال السنة الأولى من الدورة الثامنة لمجلس الشورى، وسيتشرف رئيس مجلس الشورى وأعضاء المجلس الذين صدر الأمر الملكي الكريم بتعيينهم في المجلس في دورته الثامنة بأداء القسم أمام خادم الحرمين الشريفين. كما سيستمع المجلس إلى الخطاب الملكي السنوي الذي سيلقيه الملك سلمان عبر الاتصال المرئي، ويتناول فيه سياسة المملكة الداخلية والخارجية ومواقفها تجاه أهم القضايا الإقليمية والدولية. أعلن ذلك رئيس مجلس الشورى الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد بن إبراهيم آل الشيخ، وأعرب آل الشيخ عن اعتزازه والمجلس وأعضائه ومنسوبيه بلقاء خادم الحرمين الشريفين في هذه المناسبة السنوية التي يشرف فيها المجلس بالاستماع إلى توجيهاته ورؤيته تجاه مجمل الموضوعات والقضايا الداخلية والخارجية. وأكد رئيس المجلس أن الخطاب الملكي يعد منهاج عمل وخارطة طريق للمجلس وأعضائه يستنير بها في دراساته للموضوعات التي تندرج ضمن صلاحياته واختصاصاته وصولا إلى القرارات الرشيدة التي تسهم في الارتقاء بأداء الأجهزة الحكومية ومؤسساتها وتطوير الأنظمة وتحديثها. كما يعد الخطاب الملكي منهاج عمل أيضا للأجهزة الحكومية في الدولة، بما يحتويه من مضامين حكيمة يسترشد بها حول توجهات الدولة في الداخل والخارج ورؤيتها في الحاضر والمستقبل. وقال إن خطاب خادم الحرمين الشريفين يأتي في وقت مهم جدا، وتترقب الكثير من الدوائر السياسية والاقتصادية لاعتبارات عدة، في مقدمتها مكانة خادم الحرمين الشريفين الكبيرة والمؤثرة على الصعيدين الإقليمي والدولي، ومكانة المملكة باعتبارها دولة كبيرة ومحورية على المستوى العالمي تتولى رئاسة مجموعة العشرين لهذا العام عام 2020، التي تعد أكثر المجموعات الدولية تأثيرا وأهمية في المجال الاقتصادي والمالي العالمي. وأشار إلى أن خطاب خادم الحرمين الشريفين السنوي في مجلس الشورى يشير إلى مدى اهتمامه بالمجلس وبدوره وحضوره في المشهد الوطني بوصفه واحدا من المؤسسات التنظيمية والرقابية المهمة في الدولة. كما يشكل ذلك صورة من صور الثقة التي يحظى بها المجلس من القيادة والتي مكنت المجلس من النهوض بدوره ومسؤولياته تجسيدا لمبدأ الشورى، لافتا إلى أن قبة المجلس وما تشهده من نقاش جاد يعكس رؤية القيادة والوطن، حيث يلتئم أعضاؤه من أجل تغليب المصلحة الوطنية في واقع جديد للممارسة الشورية بالمملكة، حيث أسهم المجلس بشكل كبير في المشاركة في مسيرة الإصلاح والتطوير والتنمية التي تمر بها المملكة، وعمل على مواكبة كافة الخطط التنموية في مقدمتها رؤية 2030، وكثف في هذا الجانب من خلال لجانه المتخصصة وما يدرس ويناقش من متابعة ما يضمن تكاتف الجهود في عمل تكاملي يهدف لتحقق هذه الرؤية الطموحة ومشاريعها وأهدافها التي يقودها الأمير محمد بن سلمان ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع. وقال آل الشيخ إن المجلس اليوم بات مكونا رئيسيا لصناعة القرار في المملكة وعونا للدولة بما يقوم به من أعمال وما يصدره من قرارات يعمل عليها نخبة مختارة من أبناء الوطن المؤهلين علميا وعمليا ولهم من الكفاية والخبرة في كل المجالات والتخصصات، وذلك في فضاء شورى رصين ومسلح بالعلم والخبرة بأدوات الدراسة والبحث. شهدت المملكة العربية السعودية في عهد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود والأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود ولي العهد الكثير من التحولات والتغيير نحو تطوير اجتماعي وسياسي واقتصادي، وتركز هذه التحولات على الوطن والمواطن ورفع مستوى الأداء في العملية الاجتماعية التي يشكل المواطن محورها الرئيسي ونقلة نوعية في طريقة التعامل مع التحديات الداخلية والخارجية. ووضعت الحكومة السعودية الإصلاح الهيكلي الحكومي نصب عينيها للوصول إلى أهداف طموحة في تحقيق التطلعات التطويرية بما يخدم الوطن والمواطن. وتشهد السعودية أكبر وأوسع عملية إصلاح هيكلي في تاريخها، وجاءت سلسلة الإصلاحات الهيكلية بإلغاء أجهزة وإنشاء أجهزة أخرى، وتمت مواجهة كل المعوقات
التي تعرقل سير الأداء التنفيذي في كل القطاعات الحكومية الخدمية والتطويرية. كما ركزت عمليات الإصلاح الإدارية في الوزارات على المتابعة المستمرة والمعالجة الفورية لأي قصور أو ضعف في الأداء، وإعادة توزيع وهيكلة مؤسسات الدولة عبر رفع كفاءاتها بما يمكنها من تحقيق تطلعات المواطنين واستثمار الإمكانات البشرية بفتح المجال لجميع الكفاءات دون استثناء في مواكبة السير نحو رؤية المملكة 2030. وذهب محللون إلى أن الإصلاح الإداري السعودي يستهدف تحرير مؤسسات الدولة من البيروقراطية وكل ما يعيق فاعليتها وأداء دورها، مؤكدين أن الإصلاح الهيكلي هو عملية مستمرة ومتواصلة لتحقيق الفاعلية في الأداء والمخرجات والاستفادة من الكفاءات الشابة المؤهلة والخبرات المتميزة لرفع مستوى الأداء. الخدمات الحكومية كعادته في إبهاج أبناء وطنه الذين لطالما اعتبرهم كأبنائه، أصدر خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود العديد من القرارات خلال العامين الماضيين، كان الهدف الرئيسي منها دعم المواطن وتحفيز الاقتصاد للإسراع في تنفيذ استراتيجية التحول الوطني عام 2020 وتحقيق رؤية المملكة 2030، إذ ركزت القرارات على دعم الشباب وزيادة معدل الناتج المحلي والقضاء على البطالة وتوفير الخدمات وفرص العمل اللازمة للشباب. وأقرت ميزانية عام 2017 للمملكة آلية جديدة لتوزيع الدعم على المواطنين بشكل عادل، فيما عرف باسم برنامج حساب المواطن، والذي يهدف إلى إيصال الدعم لمستحقيه بالشكل الذي يمنع وصوله إلى غير مستحقيه. وتم إطلاق حساب المواطن لتخفيف وطأة الآثار الاقتصادية المترتبة على الإصلاحات المختلفة على الأسر السعودية المستحقة، باعتبار أن الإصلاحات الاقتصادية قد تتسبب في عبء إضافي على بعض الفئات، ويشمل حساب المواطن الأسر السعودية والأفراد المستقلين وحاملي بطاقات التنقل والسعودية المتزوجة من أجنبي. ويؤكد خادم الحرمين الشريفين دائما عزم المملكة على وضع الحلول العملية والعاجلة لتوفير السكن الملائم للمواطن وتشييد وحدات سكنية وتمليكها للمواطنين وإيجاد فرص العمل للسعوديين. كما أخذ الملك على عاتقه تطوير قطاع الرعاية الصحية، بحيث تكون المراكز الصحية والمستشفيات المرجعية والمتخصصة في متناول الجميع حيثما كانوا. كما أولى تطوير التعليم أهمية خاصة من خلال التكامل بين التعليم بشقيه العام والعالي وتعزيز البنية الأساسية السليمة له، بما يكفل أن تكون مخرجاته متوافقة مع خطط التنمية وسوق العمل. وتتجه سياسة المملكة إلى عدم الاعتماد على النفط اعتمادا كليا، وتطمح إلى التنويع في مصادر الدخل بتكثيف تصنيع مشتقات البترول التي من شأنها توسيع القاعدة الصناعية للمملكة. ويقول الملك سلمان عبر حسابه في تويتر: هدفي الأول أن تكون بلادنا نموذجا ناجحا ورائدا في العالم على كافة الصعد، وسأعمل معكم على تحقيق ذلك. تعيش المملكة نهضة حضارية كبيرة في ظل عهد خادم الحرمين الشريفين وولي عهده، بفضل سياسته القائمة على ضخ دماء جديدة وشباب قادرين على قيادة المملكة بإعطائهم الفرص للمشاركة الفاعلة في النمو والتطوير. ولعل أبرز مظاهر التطور في السعودية تشكيل إدارات جديدة تختلف عن سابقاتها بدمائها الشابة، تواجه ملفات داخلية وخارجية تحمل في طياتها تحديات كبيرة، والاستماع إلى مشكلات الشباب وإعطاء طلباتهم الأولوية، وتطوير أداء الخدمات الحكومية والارتقاء بالخدمات الصحية لكل المواطنين في جميع أنحاء المملكة. وقد توجه خادم الحرمين الشريفين إلى ضخ الدماء الشابة في القيادة حتى يكون المستقبل مطمئنا في الداخل والخارج من خلال سلسلة من التعيينات. ورأى مراقبون ومحللون أن الملك سلمان من خلال تلك القرارات الجريئة قد غير وجه الدولة، حيث التحديات الجديدة تحتاج إلى دماء شابة. وأضافوا أنه من الواضح الاتجاه نحو عصر الشباب، والملك سلمان أراد أن يجدد عهد الدولة السعودية الثالثة بضخ هذه الدماء الشابة. ويشير توجه خادم الحرمين الشريفين نحو تمكين الشباب السعودي ووضعه في الطليعة والقيادة إلى أن المملكة بدأت تعمل وفق استراتيجيات بعيدة المدى تضمن انتقال الخبرات من جيل لآخر، الأمر الذي يؤكد النهج السليم والنظرة الثاقبة لخادم الحرمين الشريفين. ومن هذا المنطلق توقع مراقبون أن تحقق المملكة طفرات كبيرة في ميادين السياسة والاقتصاد
والثقافة خلال العقود المقبلة، مشيرين إلى تولي قيادات شابة زمام الأمور في البلاد.